يا الله يا كريم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وصحة فطوركم. واش راكم شوية؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير. الله يا كريم. إليتا غازال، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وش راكم الاحباب؟ واش ça a été vite، ça a été vite. Regarde ce que ça donne avec la lune et tout. سلام البوم، واش راك؟ والله لاباس الاولاد، ça va، صحة فطوركم، لاباس. او حس كبير ورانا يا خويا. بابا بابا، نمشيو شوية ها ونبوزيو ويا نقعد arrière، انا marche arrière. او كاين humidité بصح. Ah oui, y a d'humidité، tu le sens là sur le. يا جماعة الخير، وش راكم تحكيو؟ وش راك؟ السلام عليكم ورحمة الله، فطورك. يعيشك خويا، انت زاده. اعطينا الفيس تاعك. الله غالب شريكي، والله ما نجم نمدوا الفيس. وشي دوك ندير واحد spécial تاع ناس غربه ونتهلا فيكم. صبرونا شوية بركة شوية مع الخدمة ورمضان، وحده وحده بركة. خاوتي رضا طبي اميني، صحة خوك. اش حراقه en face البحر؟ الحرقة خويا، وش نقول لك، ما ننصحش بها انا. حرقوا البلاد. ايوا انا حرقوا البلاد كيما قال. Direct البلاد. ما يعطيوها درك البلاد. بومباردي كينغ كعبه واحدة الاولاد. يا الخاوه، واش راح نقول لكم؟ نحكيو شويه، قال لك نحكيو على اللجوء. انا اللجوء و l'asile ما نكذبش عليكم، ما طنطيت وما جربت وما ما عندي به قصة. وعلاه؟ Parce que voilà معايا السيد قال لكم، voilà قال لكم السيد درتو عندي 20 سنه، même pas، ماشي 20 سنه، عنده واحد 7 سنين، 16. Ah oui، وقال لكم الجزائريين وما محصورة الحكاية parce que يديروا l'enquête دركا، parce que قال لك عندنا دركا البيرو تاع الانتربول في الجزائر في Alger. يدرك انت واش راح تحكي لهم؟ تقول لهم انا طايرين عقابي الارهاب، يعيطوا قال لي. كاين اللي عطاوه récépissé هبط به البلاد vacances، قال له حكموا البوليسي، قال له دير l'asile، قال له روح انا روح. Donc قال له récépissé. Voilà، يعطيوك كي تروح demander direct يعطيوك récépissé بصح كلهم دايرين l'asile. Voilà، بصح ما interdit، ما تخدمش بها، غير الباه تسيركل بها تاع 6 شهور ولا 3 شهور، ومن بعد يديروا عليك l'enquête. و l'enquête كي تكمل l'enquête، الا جاتك favorable هاك زهرتي. يمدوا 4%. Voilà، 4% كيما قال لك يمدوا. السيدة ومعدي عليها، تسمى داير demande d'asile وما صلحتلوش، والباقي direct تخرج لك المحكمة ال quitte، direct ال quitte. ولا جاك ال quitte يمنعش، يطيحوك في اي بلاصه، روح تروح، ما فيهاش هضره. عندهم l'affaire، عندهم البصمة تما تبصم وكلش. ولا كان داخل فيزا عندهم déjà البصمة عليك. تسمى surtout فرنسا l'asile تاعها صعيب اخاوتي. وين C'est fini. C'est fini، surtout les Algériens، parce que عندنا معاهم des accords. الحكاية هذه. Voilà، parce que عندنا معاهم les accords تاعنا، les accords franco-algériens تاع Évian et tout. هادي اللي que ce soit الحراق باه يدير وراقيه واللي بوراقيه عندنا شوية تسهيلات contre على توانسة. توانسة ما autorisé هنا حراق، على بالك تونسي ما يبتعدوش يروح، ما يبتوش. انت تونسي. Voilà، donc الحراق وكان اخاوتي اللي ماهوش باصم وان كان يتحكم يطيح تونسي يا خاوتي، هذه هاي معلومة. ساكن في 11 شارع بورقيبة. Voilà، قال لي ما عندوش adresse، قال اني ساكن في 11 شارع بورقيبة، الحبيب بورقيبة. Voilà، استنى نقراو شوية commentaires. الايامات. Eh oui، الكلبون كاش معلومات على ايرلندا؟ ايرلندا خاوتي راكم قاعدين تضربوا في ضرب زي اخر. صح فطوركم خو، سلموا زاد. والله ما كاين معلومات عن ايرلندا خو، انني في فرنسا، واش داني لايرلندا؟ تحبوا نقرعجوا لكم على عندك عم جوجل، اضرب شوية كما تلقى شريكي، parce que ايرلندا ما يروحوا la Suède. La Suède انا و Les Algériens راحوا la Suède غير هما. من la Suède هاربين. البارح والله تلاقيت واحد سويدي قال لي ما ambiance عيانه في la Suède، والله قال لي ambiance عيانه، قال لي ما كان هادي fort بورقيبة يا اخويا، اضرب عندك. بلادهم كل نساء، خاصهم رجال تما. إيه بس على السويد مصعبينها، لازم تتقن اللغة، تتقن اللغة. Oui اللغة، oui bien sûr. و باردة ويحب لك باه دير كواغتها وباه تتاقلم ولغتهم صعيبة يا Ils sont pas difficiles les Suédois. Ah oui، ان شاء الله اخويا نجيبوا لهم معلومات على السويد، بصح السويد بعيدة حتى على البلاد، تسمى اللي راح يتغرب في la Suède. TGV من باريس. إيه صعيبة انا اخويا. تيتو تورينو، سلام خونا، اعطينا الفيس تاعك. يا ولدي الفيس تاعي ما نجمش نمدوه لكم حتى ندير لكم واحد spécial تاع ناس الغربة. صبروا علينا وعلى عليكم كيمك. او قلانا البرد اخوتي، وطاح البرد هنا مش. السلام عليكم. وعليكم السلام. قلنا l'asile هذا وفضيناه خاوتي، هو اني درت لكم منشور قبيل عليه. L'asile ما عندك ما حاب دير l'asile، تروح direct، voilà، تروح la préfecture ولا تروح للبيرو. كيما تدخل كيما نقولوا على المطار ولا واش كان بالفيزا direct، قال راني جاي، même بال touristique، قال اخويا راني جاي ندير l'asile. ما هذه هي la procédure تاع l'asile، تاع اللجوء ولا l'asile، c'est la même chose. يعطيوك 3 mois، récépissé تاع 3 mois. هو ما يقول لك ما يكسر راسه ما والو، يقول لك OK، حاب دير l'asile، مرحبا بك، يعطيك récépissé، voilà. هو bien sûr c'est un pays de droit، عندك حق هنا دير l'asile، حقوق الانسان والتمسخير تاعهم هذيك. يعطيوك ال récépissé تاع 3 mois circulation برك، ما ni plus، ما تخدم به ما والو. وش هي هاني من بعد انت لا كان عيطوا لك يحكموا la version تاعك، انت وزهرك. يعطيوك شهر باش كي كان peut-être جايب معاك انت des preuves، قال انا عندي في البلاد ما عباليش ناس حابة تقتلني ولا ما عباليش ولا عندي عركة ولا ناس ما عباليش ولا دخلوا علينا الارهاب، وكل واحد وش يحكي حكاية معايا وامنوك كيما نقولوا هيك، حشيتي يا خويا، من غدوه تصبح بك وقتك ويصرفوا عليك وكلش، باقي عندك 400 اورو تاع ال RMI. ايه بس قادر يطن قادرة تصلح له، voilà، قادرة تصلح، يجيب حكاية ملاحة béton معاها ادلة et tout، قادرة تصلح له. ولا كان اخويا ما صلحتلكش، من غدوه تلقى روحك الكيت، تولي محروق في فرنسا، يقول عليك بولتي في الرمل، جيتي الكيت وروح روح انت ونحيها الكيت اخويا من فرنسا. محامي ما ينحيهولكش الكيت من فرنسا، تجري نحفه ورجليك. اللي نحيهولك مش مراة، مراة و bébé، المراة وال bébé. Donc احسبها مليح اخو قبل ما دير اللجوء، لازم يكون عندك صح dossier béton. هذه حكاية اللجوء. كم ثمن التذكرة من شكوبيستان حتى بريطانيا؟ هذه روح بوزاها اخويا la question رضا لندن، انا راني في فرنسا. صح فطوركم يا خو، فاش ملاحة باش نروح من فرنسا لاسبانيا؟ بيس ولا train ولا covoiturage؟ Covoiturage من فرنسا لاسبانيا انسى، غير لا كان من الحدود كيما نقولوا من بيربينيون لبرشلونة ولا même pas، راكي معايا؟ بصح كيما نقولوا وانت من باري ولا واش كان من البيوس. انا صحيبي خدم 26 ساعة مارساي، بصح بعيدة من مارسيل كورونيا، مش يعني مع البرصا ولا، راك معايا؟ وش هي البيوس؟ هو الحل الامثل هو البيوس، هو الارخص. كاينه، نعطيك la compagnie انا رخيصة فيهم وكل، كاينه ال Ouibus وال Flexibus، والرخيصه فيهم هي ال Ouibus، mais ال Ouibus شكت لي تخدم غير فرنسا، ما تخدمش international، وال Flexibus يخدم ال international، يخدم طليان، la Suisse، الالمان، déjà المانية شركة ال Flexibus، الالمان وسمي معايا والاسبان، voilà. هذا يا بما يخص البيس. ادي البيس اخويا هو ال meilleur، parce que ال train غالي، الطيارة غاليه، mais bon الطيارة لكن حركت انا ما تساعدش البيس، ولا كان حراق عندك اخويا ميفليوه البيس. هو باراجات ملغم هذوك تاع فرنسا، عجل الارهاب تاع الشعر هذا. ايوا هذا وجاوبنا عليه. كان شي خدمة ولا والو؟ لشكون خدمة خويا، ليا ولا ليك؟ زينو بابلو، لا لا يا خو، انا نقول لك وين ما كاش ال risque تاع الديوانه. الديوانه شريكي، وش راح نقول لك؟ ال train oui ما فيهش، روح train خير، فا train خير يقطع من فرنسا l'Espagne على الديوانه، حراق سيد. Oui. Train خير، parce que ال bus يفليو فيه. صحيبي كي جاني من l'Espagne فلاوح. Oui، ça dépend. فلاوح في البيس فلاوح. Ça dépend ال bus اللي لا، يفليو في les bus كل. Les barrages fixes درك، que ce soit على الطليان ولا على l'Espagne. انا كي خرجت خطره على الاخر الطليان قريب طيحوني، عشيت نجري مع كوسموس، رحنا نجيبوا سلعه، اقسم لك بالله. مالو ضرب train شريكي، اضرب train واضرب TGV، لا كان عندك دراهم كيما اضرب TGV directement. Billet تاعه. لا وما تحرقوش، اشري billet. Billet باش كي يجي ينجم يشري، ينجم يشري، voilà، باه كي يجي ال contrôle تعطيه ال billet، تسكتو بال billet، ما يحوس يفهم ما والو. هاو ال train معدي، هاو الفعل اخويا، كي غدوك في الاسبان ان شاء الله. انت عندك كواغط ولا تحوس اخويا؟ انا عندي كواغط ولا لا؟ وش رايك في l'asile تاع الالمان؟ الالمان ما عنديش معلومة هذه، سقسي والزير يجاوبكم، انا المندوب الرسمي لفرنسا. L'asile. كي يفضلك l'asile 3 mois ولا 6 mois. 6 mois، يعطيك 6 mois، كي يكمل لك 6 mois ويحكموك بلا كوارت الحبس. الالمان؟ الالمان قانون تاعهم. ولا حبس direct. الله اعلم. من 6 mois يكمل لك 6 mois في l'asile. عندهم des centres تما d'hébergement كل شيء. اه oui. ياكل شارب. ما نعرف parce que مولا. بصح كي يكمل 6 mois ويحكموك برا بلا كواغط تما c'est le trou. انا نهضروا les policiers. اه oui. اه oui. ما نعرف، وكاين الزير تما مولا la page هذا في الالمان ويعرف لها. يعرف de toute façon. Est-ce que يكونفيرمي لنا ولا لا؟ ان شاء الله ماك خو، merci bien مزية خويا، ان شاء الله تعطاها l'Espagne وتوصل وما كاين شي يا خويا. كي اليوم ان شاء الله. هاي الدنيا واحة خويا في فرنسا، ما كاين شي. يا الله، ميرسي، صحة فطوركم. المفتش مارك، صحة فطورك خاوتي. العنامبة كعبة مهبولة، يعيشك اخويا، بارك الله فيك. انا نعاونوا بالشي اللي نقدروا عليها خاوتي، والغربة مراة خاوتي. ما تعولوا على زين ما والو، شمر على دراعك، اخدم كيمياء شويه، مسجد شويه، كدا شوية عباده. والمراة خاوتي، تركزوا على المراه. نعطيك من الاخر، الغربة مراة خاوتي، ما بقاتش لا ندير لي contrat لا نشوف نخدم لا عمر بزور. اللي لقى مراة يصوفي بمراه خاوتي، طرف جلد وقلب يشيح، ما كبيرة صغيره، تعلف، سمينه، قروه، كحلة، بيضه، سمراء. هندوه. هنديه، شنويه، اندونيزيه. ورق اخويا برك، ورق ونوي الحلال، ما تنويش على الورقة وما ربي يبارك لك اخويا. وهذا واش ننصحكم اخوتي انا، ما تبقاو تتبعوا حكاية راني نجي ندير l'asile ولا انا نجي ونجيبها حتى نكدا وكذا. قديمه. اي والله حكاية قديمة وفاقوا لنا الناس كل تكذب، وقال لك 4% عادوا يمدوا. شكون هذا اللي راح بكري يمدوا. من بكري شكون جزائري يمدوا له l'asile؟ مع بالهم بلي الجزائر لاباس بينا في الجزائر. لكن كاش كاين ناس صح اخويا. انا نعرف واحد كان يخدم مع مير بكري، جا هنا 23 jours عطاها l'asile، ديه بولادو ومرته. بكري، بصح جاب حكاية صحيحه وقت oui. الارهاب et tout. قالوا له oui، قالوا له يديروا سرقتي، قال لك قالوا له voilà. لا، oui، voilà. شمال افريقيا دركا ما عندك aucun droit. على بالهم باللي الرونو تخدم دركا والقايد صالح مزهيهم ومشبعهم بطيخ باين خلاص. تولهوا خاوتي la police، normal اخويا، احنا ومعنا ربي، normal normal يا ومعنا ربي. او كي تشوفهم هنا زيد اصدم في وجههم، كي تبان كان بديت ترعش وتخاف جاك باباك يجيوك يدخلوه لك. نقول لك في 2005 هنا في الطريق هذه بدات. انا بسكوتير حبسونا هنا وحنا بلا كواغط. قال لي الكواغط، عطيته غير l'assurance تاع السكوتر. الكواغط قلت له خليتهم هنا في الدار، نسيتهم. وكيفاش نهضر معاه مغلط هك، والله ما هضر ما والو. chèque l'assurance. يا عميهم ربي، وربي كاين معانا خويا، معانا ربي. sang-froid وكل شيء. ال sujet اللي تحبوه غادي نحكيو فيه تاع الزواج، تاع l'asile. كنت نحكي على l'asile انا درك، l'asile ما فيهش هضره كبيرة في فرنسا parce que قلنا 4% خويا قاعدين يمدوا، معناتها اللي عنده حكاية غير ما كان لا لازمك dossier béton، قال انا قلت لي الارهاب ولا ضحايا الارهاب ولا واش كان باه تهز l'asile في فرنسا، sinon انسى. هذا فكنا منه خاوتي. عاودوا لي شروط تاع الجنسيه، فيديو تقطع. الشروط الجنسية تاع فرنسا يا خو، قرايه université 4 سنين، 4 سنين، 5 سنين زواج، هذه باه تهز الجنسية. ولازم تكون française، ولازم مرتك française، لازم عندها la nationalité française. لازم يفهم الفرنسي وتكتب. وانت لازم تكون تفهم وتكتب الفرنسي وتجيب لهم من niveau A1، c'est ça؟ Non non، niveau برك. مش من بصح أنا لازم هم يديروا لك test ولا لا؟ Oui, c'est à partir C1. B1. B1، voilà، B1، voilà خويا. ومرتك لازم تكون متزوج معاها 4 سنين وقلب، وفرنسي لازم تكون يا خو. القراية université gratuite، واذا كاينه examen les étudiants، ماشي examen ولا زدما les étudiants، ما كانش gratuit هنا غير في البلاد ال gratuit. واش من gratuit؟ ما تخرج بينا، قال لك l'université gratuite، وين ال gratuit يا خويا؟ هنا ال gratuit هنا وكون يلقاو يبيعوا لك الاكسجين. مش من gratuit، تجي تخلص تكح هنا. اللي معاك مش سكيكدي، سكيكدي. شروط الجنسية، شروط الجنسية déjà ريما من خرجتي يا اختي تحوسي على السيد سكيكدي ولا لا؟ ريحي tranquille، تبعي ال live وقصري. ما نعرف ريما من دخلت هذه ريما، من بعد ندرسوا لها القضيه. نعرف شروط الجنسيه، الجنسية قلنا خويا 4 سنين زواج مع فرنسيه، مش مع جزائريه، مش مجنسه، مع فرنسيه، وتكون خدام ولا مش خدام هذيك امور اخرى، وتكون تكتب وتقرا الفرنسي bien. لازم يكون عندك ال niveau C1 ولا ال B1، قلنا ال B1، voilà. A1، A2. Voilà، وتروح تعقب عليه formation الفكراجي هذا. تخلص عليه. وتخلص عليه 150 اورو. هاو السيد قدامكم تسمى بالتجربه. واش راك صاحبوب؟ والله لاباس الحمد لله. وراقي خفاف جيبهم من البلاد، يبان ال casier judiciaire واللقمه تاعك وكذا، ويقعدوا عام ويجنسوا لك. Voilà، نحوسوا على الجنسيه. احنا لحقنا على الكواغد باه نحوسوا على الجنسيه. اسمع، قال لك la police تجيك للدار ويديروا عليك l'enquête ويشوفوك bien installé مع مرتك ومتهلي في ولادك ولا لا. يعني نلحقوا على الكواغد اخويا باه نهضروا على الجنسيه. خويا، regroupement familial شحال يقعدوا ويرجعوا لك la réponse؟ Département 74، حطيت ال dossier في ال consulat وجا ال contrôle تاع الدار في فيفري. انت اصلا وينك اخويا؟ Regroupement familial تسمى انت في الجزائر باه دير regroupement familial. الله اعلم. ال regroupement familial من 6 شهور وقلب اخوتي. هذه واحدة كنت نعرفها هبطت، طلعت واحد من الجزائر، الحكاية ضربت 6 شهور وما نعرف فرزوها ولا لا، parce que ال regroupement لازم ال dossier وال livret de famille عبالي يعدي على نونت، كل شيء تنسكريه في نونت، شوية طول. هي كون جيتي كنتي قادر direct تطلع بفيزا هنا وتزوز هنا وتقص عليك المشاكل. Mais معليش، اصبر برك اخويا، 6 شهور، عام، ما ديباسيش عام بربي ان شاء الله. هذا واش نقول لخويا، parce que الناس هذه واش كانت تحكي. انا كان عندي groupe avant تاع mariage mixte، وهذه هي، هذا هو ال sujet اللي يدور. عندي ولد عنده 10 سنوات، إقامة تاع فرنسا إذا يقدر يجيبها. شي هي؟ ما فهمتهاش la question. عندي والد، الوالد عنده 10 سنوات إقامة تاع فرنسا، إذا يقدر يجيبها. شي ما فهمتش la question. يجيبها. وش يجيب؟ هو عنده، وش يجيب؟ ميرسي خو بلا مزية. سامحوني برك، سمعت صوته وجاني سكيكدي. صحة رمضانكم. يبارك فيك يا اختي، صحة رمضانك انت تانا يا وسكيكدي السيد. سلام، صحة فطوركم البلاد. يسلمك وانت زاد. الحرقة الحرفة اخويا، واش قلت عليها؟ مول الصنعة يكون بلا ورق يخدم؟ Sûr يخدم، هادي sûr يخدم اخويا. مولا صنعة تخدم. قال لك الحرفة، شوف شريكي، عندك صنعة في يدك، ما نبقاوش نسميها حفاف و plomberie و peintre و صنعة، المهم mécanicien، tôlier، électricien، خليونا ما تقوعير هذاك واني technicien وديت ماستر 2 وماستر 3 ودي كلها هذيك شمخها وكلها هذيك ما يحوسش يفهموا عليها. جيب الحرفه، جيب، ما تجيبلوش ديبلوم، جيب له يدك، يدك الحرفه. قال انا حطني ندير test، كي يشوفك توكل فيها مكلان، صدقني يولي يعبدك القاوري ويلقاك confiance. والله ما يديك normal حراق ويعطيك، يخلي هكا يخلي لك ال matériel ويخلي لك الدوزان ويخدمك معاه noir، تمشي له في la clientèle اخويا وفي la société تاعو. وش بيه؟ وزيد مش راح يخلص عليك les impôts، مش راح يخلص عليك les assurances. هو رابح gagnant معاك من tous les côtés، وزيد انت تخلص bien، تخدم bien، تخلص bien. رابح trois fois. واه، هو رابح من جهتين. نسم ال métier يا خويا، ال métier surtout الواحد حراق لازمت له ال métier يا خوتي. اضعف الايمان حفاف، هذا واش نوصيكم. عتيق سيف، راك مليح صاحبي؟ كجديد؟ والله الحمد لله اخويا. ما راهمش يقبلوا بينا بنات فرنسا، قالوا لنا بلي دار، بلي دار وفيار. اخويا معليش، انا منحوش عليها بنت فرنسا. سلام، شكون البلاد شكون قالوا جوزيفين ما بلاد اللي تدي فيها les papiers بالخف؟ كيفاش شكون البلاد هذه اللي تدي فيها les papiers بالخف؟ ما فهمتكش اخويا. On dirait تجي direct بال car، السلام عليكم انا جيت ندي les papiers، ولا كيف هي؟ ولازم تتعب اخويا، تزوز ولا تخدم ولا ما فيهاش، ما كانش بلاد تمد لك les papiers. انا نعرف l'Espagne، بصح l'Espagne condition 3 ans، ومولا شي هو مولا الدار يدير لك في hébergement 3 ans باش ما يمدوا لك récépissé، الكارطه تاع العام. واقيلا وهضرت عليها الخطرة اللي فاتت، عندي صحيبي في l'Espagne هضر لي عليها هذه. l'Espagne بصح condition 3 ans وانت تبروفي بلي ياك عايش تم. هذه اللي عابري باها l'Espagne. وكي تدي les papiers تاعها l'Espagne، تخدم غير في l'Espagne 5 سنين الاولين، وراها باه تولي تقدر تخدم في الشنغن. ياسين وناس 34، خويا مونبولي، خويا عندك dossier تاع الفيزا جديده؟ الله اعلم، نبدلوا ال système وقال حتى TLS ما بقاوش معترفين به. الساعة دي ما عندي حتى اخبار على تبدلت الحكايه، وقيلا راهي نحيوها خلاص TLS وقيلا، parce que les rendez-vous مبلوكين، ما كانش حتى 2018. عندي ولدي تاع والد تاعي خادم في فرنسا، رايح بكري وعنده إقامة تاع 10 سنوات، حبيت نعرف إذا يقدر يجيب الجنسية تاع فرنسا. عنده résidé تاع 10، résidence تاع 10، est-ce que يجيب جنسية؟ ما شكيتليش parce que مش مزوج. دركا عندهم ال permanent الكبار. الكبار عندهم، بصح ما يديش. يدوموندي ال permanent، ما بقاش 10 سنين. هي بصح ما يديش جنسية. يعطيوها carte à vie. هي و nationalité ما يديش. Nationalité. علاش داروا لهم carte à vie؟ باش ما يدومونديوش. با ما يدومونديوش nationalité. L'autre fois في la préfecture Oui, عندك. نسمع فيه قالت له Permanent. قالت له monsieur, vous voulez une carte à vie? السيد بقى يشوف يخزر فيها. ما امنش. ما بقاتش اخويا ما يمدوا له carte permanente تاع carte séjour ما يمدولوش جنسيه. عطيوها carte à vie. وانت قادر تهز عليه يقدر ولده يهز عليه ولا لا؟ ما يهزش عليها voilà. Non يعني شحال عام تقعد باش تدي les papiers؟ هاني قلت لك l'Espagne اخويا 3 سنين 3 سنين و à condition سيد اللي كاري عنده يدير لك hébergement كل عام يجدد لك l'hébergement 3 سنين ان شاء الله تورق. هذه اللي عابري بها de source officielle. سلام صح فطوركم الاحباب. صح diplôme تقني في الميكانيك العام اي دولة ستساعدنا؟ اني قلت لكم اخويا فكونا من تقني سامي وتقني وكذا. عندك ال métier في يدك ما فيهاش بلاد اللي تساعدك. اصدم لاي بلاد قال انا خدام قدام هنا يتستيك يلقاك تختم c'est bon. ما كان لاه تخلعوا وانا تقني سامي وكذا parce que خاوتي les diplômes اللي عندنا اني انا عندي technicien supérieur انا في charpente métallique اني ما نخدمش باه يعني نهار كامل وانا في الشوانط في المارشيات وكذا. مش من technicien ما تستعرفوش بهم اخويا هنا او ديما نقول لكم les diplômes تاعنا ما يستعرفوش بهم وحتى لا كان زعما درتي وراقيك remise à niveau في Voilà، هذا لا داروا- centre في باريس. يعطيك الصحة ويعطيوه l'équivalence. يعطيوك l'équivalence. ما يعطيوكش الدبلوم. يعطيوك قله. اقل voilà ما يعطيوكش le même diplôme donc c'est rare وين يمدوا لك l'équivalence. Voilà ادي الحرفه تاعك اخويا وروح تهمبر ودير دراهم ان شاء الله. كي تخبي دراهم في جيب وتروح في مطار يعرفوا شحال دراهم معاك وعلاه هذا في عينه لازار اخويا impossible دير في الجيب ما قال لك تخبي دراهم في الجيب يعرفوا كذا عندك وشي قادر يدوموندي لك كي يدوموندي يقول لك قداه جايب معاك voilà déclarer déclarer برك. ما كانش كيما عندنا في البلاد وهاك عمر الورقه وعمر بالزور direct في ال guichet كدا عندك يحسب لك. هنا في فرنسا؟ في فرنسا. لا mais demandé jamais. لا demanda لي انا. Ah oui. هذا touriste كي يجي demanda لي. Des fois يحب يفهم لما جيتي وعلاش قداش تريح وكيفاش. نخدم كافي خدمت فيه l'hôtel نقدر نخدم تما. نخدم كافي خدمت في اوتيل نقدر نخدم تما؟ اخويا الله اعلم اخويا hôtel direct حراك في اوتيل صعيبه شويه اخويا صعيبه شويه. في قهوه. في قهوه بالك يحكموك mais. اذا كنت تعرف dossier تاع الفيزا جديد برك هذا ما بقى لي ندير فيا مزيان. ان شاء الله اخويا كي يطيحوا المعلومات نضويوكم عليها اخويا ماذا بينا. اخي كي نكون خدام في دولة بصفة قانونية وعندك ترخيص عمل وتربح منصب عمل في دولة أخرى تهود للبلاد باش تقضي كواغطك ولا غير من تم تروح للدولة اللي ربحت فيها؟ الله يحفظك. الله اعلم اخويا ال question تاعك مشربكه شويه. درك انت في فرنسا وجبتي زعما خدمه في la Suisse تروح direct la Suisse تخدم واش داك البلاد؟ تولي français ولازم un permis séjour. اي والله لا ما نهضروا زعما على Suisse ما نهضر الطاليان زعما ما نحكيوش على Suisse نحكيو على الطاليان او في فرنسا يروح يخدم في الطاليان. الطليان بلاد الشر شكون؟ اي نحكي لك يعني واش من ديك البلاد. كل هربت من الطليان. انت بك وقتك تجيبك وقتك من ال consulat. تلاقي كل عدو يجي هنا قبل. صاحبي عنده دبلوم في الفندقة ويحوس على خدمة خارج البلاد مع العلم أن الدبلوم وطني. إذا كاين قل لي اذا كاين قل لي يا خويا راح نروح نفركت لكم في les hôtels. انا يبوزيو des questions شويه في ال niveau اخويا. قال لك صاحبي عنده دبلوم في الفندقه ويحوس على خدمه خارج البلاد مع العلم ان الدبلوم وطني اذا كاين قل لي. تسمى انا نروح نفركت له على الخدمه سي. ربي يهديك برك اخويا هذا واش راح نقول لك. ان شاء الله اخويا انا كيما نسمع نقول لك ماشي مشكل. سلام كجديد تماك واش خويا ما شاتش commentaire تاعي ما تولهتش بالكش اخويا. خويا مصلح هواتف نقالة كاينة خدمة؟ كاينة اخويا كاينة. قادر في الدار تخدم في الدار يعرفوك بلي تريباري tout surtout الاولاد هنا تشري سومبيتين مكسر وتعاود تهبط تبيع في البلاد. انت تريباري لهم هنا ويهبط يبيعوا في البلاد. هذا ما كان. لا يا يخدم les portables. يقدر يخدم يبريكولي ومقصوده. يخدم مع تاكسي. ومقصوده لا مقصوده والله مقصوده هي في par internet يخدموا جماعه ملاح اخويا métier مليح هذا métier مليح parce que au phénomène دركا تاع les Galaxy هادي اللي قاعدين يتكسروا les écrans تاعهم وكذا. هذا métier مليح تاعنا الله يبارك. الايفون. يا les iPhone voilà. اللي ما يسمعش مليح. في l'Espagne انت اللي ترونوفل résidence ولا اللي يدير لك ال résidence؟ اللي يدير لك ال résidence اخويا وانت تروح معاه يرونوفلي لك هذا مكان. سلام خويا عندي اقامه في تشيك نحب نخدم في المانيا واش الحال؟ واش الحل؟ قال لك عندي résidence في تشيك وحاب نخدم في الالمان واش الحل؟ الله اعلم خويا احنا رانا في فرنسا شوف les accords اللي بيناتهم. تشيك oui normalement. دولة خاوتي بغيت نعرف أوروبية. برك إذا الوالد يقدر يديني معاه الجنسية. الله أعلم، ما شكتليش اخويا. مادام ما عندوش هو الجنسية ما تنجمش تجنس عليه. السيد وعنده إقامة، ما عندوش جنسية، donc ما تنجمش، impossible. Non، ماشي حراق، انا عندي carte artiste، على نهارها يمدوا لي فيزا. الله اعلم اخويا، هي كي يمدوا لك فيزا راح يمدوا لك، هي يمدوا له visa travail، راح يمدوا له visa circulation touristique. هي واش يخدم؟ Il est pas autorisé، مش autorisé تخدم في ال noir peut-être, oui. هذا واش نقدر نقول خويا. واش هو الحدود تاع visa touristique France؟ كيفاه واش هو الحدود؟ C'est quoi les limites تاع visa touristique في فرنسا؟ Touristique تجي تحوس وتروح. تجي و dépenser الدراهم. ولا تصرف وتروح، هذا ما كان. دير لهم وتدخل الشنغن partout. Voilà. خويا انا كنت خدام في البطاطا والبحاير، كاش ما كاينه خدمة تما؟ بارك الله فيك. في فرنسا ما نكذبش عليك اخويا، اما في الاسبان الزراعة كثره، الخدمه، ال fraises دي كل فيها الزراعة في الاسبان والطليان. وش هي صعيب شوية خويا، تهم بيرزي اخر. الطماطم هذيك في حلالق خويا ملاحة، حلالق، حلاق تسمى ملاحة، حفاف، ملاحة. حجام. حفاف، التوانسة يقولوا حجام. حجام. أعطينا تحية من تما وصحة فطورك. ما راهم يمدوا الفيزا الفرنسية هذو الأيامات؟ الله أعلم أخويا، راني فرنسا، والله ما نكذب على خويا est-ce que قاعد يمدوا ولا لا. حظوظ. Voilà, j'espère répondينا à quelques questions خاوتي. ما تلوموش علينا، واحد غدوة يخدم في الفندق. اشري تأمينة مليحة تخدم بها زبيب في لندن. هذه في لندن اخويا، في لندن تشري كواغط تخدم normal. انا نعرف وحده طفله، مش حتى طفل، شاريه من باري قطعت شرت كواغط وخدمت في لندن، دارت دراهم وعاود رجعت لباري، ودرك تخدم في العراس et tout، بالحلال et tout اخويا. رحمة ربي او الرزق ما تدريش من يجيكم اخاوتي. ما تبقاوش متراسيوش في هذا، متراسيوش حاجة في راسكم وتقول اني راح نديرها، ما تنجمش. ولا تقول فلان او دار او عدى على الطريق هذيك، انا تانا ندير كيف، او طلع الحفاف métier حفاف وصوفا بالحفافه. ما كانش، اسعى اسعى، bon اطلع بالحفافه، ما صلحتلكش الحفافه طير من الطيور اخويا. في ال marché ياك تحمل من يا خويا، تحمل نصبه ب 10 euros، 15 euros، تحمل 10 نصبه وعندك 100 اورو تخلص، خير من السيد اللي عنده النصبه اخويا. وش بيكم يا خاوتي؟ كون قافز برك اخويا، هذا ما كان. وبكر وصحح وجهك ما القاوري قال نخدم انا اللي نحمل لك، ما يجيش هذاك يحمل لك، هذا ما كان اخويا. ماشي غير الحفافه، كاين خدمة partout. واحد نقول لكم حاجة خاوتي، اللي يحب يخدم يخدم، من الاخر اللي يحب يخدم يخدم. وانا بتجربتي الخاصه، parce que انا في بلاصة ما فيهاش خدمة ياسر، ça va، ما يخدموش، والحمد لله دركت راسي وخدمت وصدمت والحمد لله. واحد يصدم برك يا خاوتي ويكون ولد فاميليا، انا ماشي سقاط وسراق وطماع. القناعة القناعه. ربي يستركم خاوتي، امين اجمعين. مرحبا بك عندنا في المانيا خويا العنابي، نفرحوا بك، فكك من فرنسا. نفرحوا بك هذه تخوف شريكي. انا حدي ستراسبورغ اخويا، الالمان كي نجي لازمت لي الزيارة. عندك في كال. اه اخويا، انا كي ندخلوا البقعة لازم ندخلوا لها بناسها ولا ما كانش. ربي يحفظك اخويا، ربي يحفظك، بارك الله فيك ان شاء الله. ال pont هذاك تاع كال هذاك حدي. اه اخويا، انا نسحق حفاف في ايرلندا. كيف تسحق حفاف في ايرلندا؟ انت في ايرلندا وتفركت على حفاف ولا ايرلندا؟ ولا حاب تروح تخدم في ايرلندا؟ فهمناكش يا خويا. كيش ما كيتهلاو في الحراقه تم، راهم يستناو في المعاونه لتم. يعني انا حراقه خويا، انا فركت لي، انا نحوس عليه يتهلا فيا، مسخروا بينا ولا انا خويا؟ كي انا ماذا بيا يا خويا يكون واحد ما كانش نلقاو له، علاه كي تكون الخدمة نعتلو نوصي عليه ناس، وعلاه لا خويا؟ ماذا بينا نعاونو. وش يا خويا تروح تضمن في واحد انت غدوه تدخل ويخدم عند واحد يسرق له la caisse ولا تديه بيته ويصرات اخويا. بالتجربة قال نحكي لكم، ايه ما بقاتش اخويا، ضمن ربي درك. هذا وش نقول لكم. تحية للناس وزفايز اضرب عندك واش على النبي. لا باس الحمد لله خوتي. يا خوتي واحد يقلب برك، ان شاء الله répondينا لكم على شوية quelques questions، ما تلوموش علينا. نقول لكم تهلاو في بعضاكم وصحة سحوركم. Voilà. وتهلاو لنا في بعضاكم و اللي بان له زواج يجي. Voilà. هذا ما كان. واللي بانت له طريقي مرحبا به و Voilà، affaire صحيحه، oui. هذا واش نقول اخويا. يعيشك اخويا. هذوك تقود قبل ما نقود انا، قال له ما نعرفش بها امه هذا، قال له قود. Bon هي صحة سحوركم ودما ان شاء الله. السلام عليكم.